السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع متتبعي قناة الطبخ أسهل مع مريم. هذا أول فيديو من بعد ما كملت القناة ديالي 1000 مشترك، واللي بهذه المناسبة سوف نقدم لكم آلاف كلمات الشكر اللي هي طبعا قليلة في حقكم، وتنزيل نطلب منكم أنكم تزيدوا تدعموني بالمشاهدة وباللايك والتعاليق والبارتاج مع الأصدقاء. واللي اول مره تشوف القناه ما تبخلش عليا بالضغط على زر الاشتراك والجرس باش توصل بكل جديد. كما تشوفوا معايا في هذه الحلقه اليوم نقدم لكم وصفه اللي هي غنيه على التعريف، الخبز ديال الدار بالقمح الكامل، اللي هي بسيطه ولكن في البساطه ديالها تتكمن الصعوبه. لهاد الغرض غنبداو بسم الله على بركه الله. غنحتاجو بالنسبه لهاد الكميه ديال الخبز اللي غنجي اليوم، غنحتاج 3 زلافات ديال الدقيق الكامل كما تشوفوا معايا، وزلافه وحده ديال الدقيق الابيض. اللي بغي ناكد عليه في هاد المرحله هو انه من الضروري جدا تحري الجوده في الدقيق اللي غنعجنوا به، سواء الدقيق الكامل او الابيض، فالجوده تلعب واحد الدور كبير في النتيجه يعني شي حاجه اللي تناكلوها يوميا خصنا ضروري نكونوا عارفين الجوده ديال الدقيق ديالنا. وبالنسبه لهذا الدقيق ديال الكامل اللي نحرص انه يكون بالنخاله ديالو، تدوزو في هذا النوع ديال الغربال اللي هو كما تنقولوا ليه هنا في المغرب بوستيار، ماشي ديال الزرع وانما بوستيار اللي تكون كما شفتوا الحجم ديال الثقب ديالو يكون شويه واسع، باش ما نفقدوش ما امكن النخاله نحتفظوا بها. كما شفتوا معايا حيدنا غير الشوائب فقط، وقمنا كذلك بغربله الدقيق الابيض وخلطناهم باش نحاولوا اننا ما يبقاش عندنا كل دقيق معزول بوحدو. وضفنا لهاد الكميه ديال الدقيق ملعقه كبيره غير ممتلئه بالخميره. كما تتعرفوا الخميره ماشي هي الخبز، ما تتكونش بالعكس، قد ما كانت كثيره في الخبز قد ما تتنقص من الجوده ديال الخبز. خصنا نعرفوا هذه المعلومه، لحقاش قد ما كانت كثيره الخبز تكون ريحته مجهده، تكون ريحه الخميره مجهده فيه، وهذا الشيء تيخلي الخبز يتفتت معانا منين تيبعد. لهذا من الاحسن اننا نعجنوا في واحد الفتره اللي هي تكون باكره شويه، ونديروا غير الكميه المناسبه ديال الخميره. بالنسبه للماء اللي نخلطوا به هو ماء يكون دافئ ماشي سخون، باش ما يقتلش لينا الجهد ديال الخميره، وفي نفس الوقت ما يكونش بارد، باش نوفروا البيئه المناسبه لتفاعل الخميره. من بعد ما جمعنا العجينه ديالتنا، في هذه المرحله نقوم باضافه الملح بطبيعه الحال حسب الذوق، اللي بغى يستغنى عليها بامكانه. كما تعرفوا ان الخبز بالدقيق الكامل وخصوصا الا كان بالنخاله ديالو الفوائد الصحيه اللي تتكون فيه، وكذلك واحد البنه رائعه. بزاف الناس اللي تحيدوا النخاله من الدقيق، انا ما ننصحكمش جربوا هذه الطريقه، وغادي تشوفون الفرق الشاسع جدا ما بين الطريقتين. كما تشوفوا معايا اننا تنحاولوا نجمعوا العجينه. كما تعرفوا انه الدقيق الكامل خصوصا بالنخاله ديالو تكون شويه صعيب في العجن ديالو، ماشي صعيب وانما تبقى يتلصق، ماشي بحال الدقيق الفينو او الدقيق الابيض. يعني خصو شويه الخطر. وكما شفتوا معايا انني خليت العجينه خفيفه تتلصق في اليد باش نحصلوا على نتيجه مزيانه. غطيتها، من الاحسن نغطيوهاش بثوب باش العجينه تحافظ على الرطوبه ديالها، يا اما هكا بفيلم اليمونتير بلاستيك او لا بشي غطاء او لا انيه تكون من انوكس او لا معدنيه تكون متوفره عندكم في البيت. هكا تبقى العجينه محتفظه بالرطوبه ديالها ما تتشرب، بينما الزيف او المنديل تشرب الرطوبه ديال العجين. من بعد ما اختمرت كما شفتوا ضاعف الحجم ديالها، نجمعوها مساعدة الدقيق ونقوموا بتشكيل كويرات على حسب الرغبة.
هذا الخبز ان شاء الله اللي غنقدم لكم اليوم غنقوم بالطهي ديالو في الفرن الكهربائي. هذا غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا التفاصيل، حقاش تلقى بزاف تساؤلات الاخوات يطرحوا تساؤلات كيفيه طهي الخبز في الفرن الكهربائي. بزاف ناس لقاو مشكل، يا اما تجيهم يابس يا اما كل وحده المشكل تتلقى. هادشي علاش انا اختاريت ندير فيديو، لقيت تساؤلات كثيره في هذا الموضوع، داكشي علاش انا اليوم اختاريت نحط هذا الفيديو وبالتفاصيل الممله باش هكا ما تبقاوش تلقاو حتى مشكل ان شاء الله، وينجح معكم من اول تجربه. كما قلت لكم عدد الكويرات اللي درت لي هاد الكميه ديال الدقيق 5 الكويرات ديال العجين، اللي القطر ديال كل خبزه من هاد الكويرات تقريبا 24 سنتيمتر حتى 26 سنتيمتر. كما شفتوا معايا انني مساعده الدقيق كما شفتوا راني ما مغربلاه ما والو، غير الدقيق نفسه اللي عجنت به هو باش نقوم بتقريص الخبز والتكوير ديالو. الطريقه موضحه مزيان في الفيديو، نتمنى انها تكون واضحه لكم. وهكا حصلنا على 5 كويرات ديال الخبز اللي حطيتهم فوق منديل نقيم بطبيعه الحال اللي عليه غادي نحط الخبز حتى يختمر. تنقوم بتقريص اول كويره، قمت بالتشكيل ديالها كما شفتوا. دائما الوجه تنردو لتحت، لحقاش انا الطريقه اللي كما غتشوفوا معايا في بقيه الفيديو بطبيعه الحال خصكم تشوفوا الفيديو مرحله مرحله باش ما تفوتكم حتى مرحله حتى خطوه، لان الخطوات كلها مهمه. دائما الوجه تنردو لتحت، لحقاش فاش نقلب الخبزه في طاوله اولا الطاوه اللي غطيف فيها تيجي الوجه تبقى الفوق. هذه معلومه مهمه، خاص الوجه ديال الخبزه دائما يكون الفوق، يكون في هذه المرحله تنديرو لتحت، ولكن فاش يكون في الفرن خاصنا نديرو بحسب ان الوجه هو يكون الفوق. كما شفتوا معايا قمت بالتقريص ديال الخبز، وانا تنبغي خبز رقيق، لهذا تنرققه مزيان وهانتوما تشوفوا معايا في الاخير يعني غيكون القياس ديالو مناسب. ونقوم بالتغطيه ديالو، نخليه لواحد المده حتى يقرب يختمر مطلقا. من بعد ما وصل نصف مرحله الاختمار كما تشوفوا معايا يلا بدات تطلع الخميره، في هذه المرحله بالضبط غنقوموا باعداد الفرن ديالنا اللي نطيبوا فيه الخبز. وكما قلت لكم انا اليوم ندير لكم الخبز في الفرن الكهربائي اتمات. على وجه التحديد هذا ماشي اشهار، وانما كما قلت لكم التساؤلات جاتني كثيره جدا. كما تشوفوا تتعرفوا انه فيه 3 طبقات. تناخذوا الشبكه اللي عندنا في الفرن تنديروها في الطبقه الاولى وتنديروها بالشكل تكون عاليه، لحقاش هي راه شويه ماشي غادا مقاده. كما تشوفوا معايا الصوره واضحه. تنشعلوا الفران درجه الحراره الماكسيموم او لا اقصى درجه الحراره، تنشعلوا الفران من الفوق والتحت ونخليوه يسخن مزيان. الاحسن اننا نختاروا الطاوه اللي نطيبوا فيها تكون دائريه باش هكا يسهل علينا تدوير الخبز الا كانت الحراره غير موزعه بشكل متساوي. نسدوا الفران ديالنا ونخليوه يخمر، ونخليوه عفوا يسخن على ما يختمر الخبز ديالنا تقريبا واحد ربع ساعه. من بعد رجعنا الخبز ولقيناه اختمر. بطبيعه الحال اختمار الخبز ترجع لدرجه الحراره المكان اللي حاطين فيه الخبز، وكذلك الطقس. يعني الصيف ماشي بحال الشتاء، الا كان الشتاء خصنا نغطيوه مزيان باش نساعدوه انه يختمر بشكل جيد. كما شفتوا معايا انني قلبتها بحيث ان الوجه ديال الخبزه رجع هو الفوقاني، وقمت باحداث ثقوب بهذا الشكل هذا، لحقاش بزاف الناس اللي تيقولوا لك ان الخبز في الفرن الكهربائي تنتفخ لهم
باش تفاداو داك الانتفاخ او للسطح او لوجه الخبز غير المتساوي. خصنا نتقبوه بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا معايا، ومره مره ندوروها ونحركوها حتى تاخذ لون موحد كما شفتوا معايا في الصوره. ايوا هنا من بعد ما طابوا لينا الخبيزات ديالنا كما تشوفوا اللون موحد، طياب من الفوق ومن التحت بشكل متساوي كما قلت لكم، تشعل فيها من الفوق والتحت، ما تنبقى نقلب ما والو، تيطيب بشكل متساوي كما تشوفوا. الجناب طيبين حتى هما، وعلى فكره ان الفرن اللي عندي ما فيهش المروحه، فرن عادي، كيف ما تشوفوا انه خدا لون موحد من الجناب ومن الظهر وكذلك على الوجه، وتيجي رطب. هو غير منين نخرجوا الخبز نحطو حتى بعضياتو او على بعضياتو ونقوموا بالتغطيه ديالو. وكما تشوفوا معايا خصني ضروري نوريكم الخبز ديالي كي تيجي من الداخل، تيجي رطب ومهوي بواحد الشكل رائع. وبصحة والراحة، نتمنى ان الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوا بهذه الطريقه وتردوا عليا اخبار في التعليق ديالكم. شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء.